بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، أزول فلاون ومرحبا بكم. رمضان مبارك كريم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. ان شاء الله راكم تصوموا بالصحة والهنا، ربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. حبيت نشارك معكم هذا الفيديو اللي كنت سجلته يعني عندي مده طويلة. هادو مشتريات اللي تاع البلاد، هادو اللي جبناهم من البلاد. كما شفتوا هذيك فرينة الحمص، هادو كاين مشتريات لرمضان وكاين اللي ماشي تاع رمضان، bien sûr كنا جبناهم من البلاد. هادو الحلويات تاع البلاد، حنا حلوة تاع اللوز، حلوة طرية بنينه، يعني بكل صراحة هايلة. وكانت هادوك les gâteaux secs تاني. هذا القضيان كاين اللي جبناه لرمضان وكاين اللي يعني استعملناه من قبل رمضان مبارك. كيما هنا كنتو تشوفوا التمر bien sûr نستهلكوه بزاف شهر رمضان مبارك، التمر الجزائري الذي لا يعلى عليه، من يعني التمور الأعلى جودة في العالم، ونلقاوه موجود في جميع أنحاء العالم، في أوروبا، في أمريكا، في آسيا. شوفوا داك التمر العزيز، الله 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 يبارك، معسل، هذه دقلة النور الأصلية بجودة عالية كما راكم تشوفوا. وهنا حبيت برك ملاحظة، كاين هذه تاع الغرس تاع ثاني شابه بزاف تاع المقروط وكامل مبرجه. شوفوا داك التمر معسل، كاين بزاف اللي للاسف الشديد يعني بعض المغاربة Maroc، يعني مش نهضر على رجال السياسة هذوك، انا نقول ربي يهديهم، ولكن بعض من يعني الشعب المغربي، البعض ما نقولش كامل، اللي راهم حابين يشوهوا سمعه التمور الجزائرية، راهم خاصة في هذا رمضان راهم بقوة في مواقع التواصل الاجتماعي ويهضروا على التمور الجزائرية انها تمور مسرطنه، يعني فيها هكذا، يعني فيها السرطان بعد الشر، يعني التمور ما تصلحش. وراهم يروجوا للتمور الاسرائيلية واللي هي التمور الفلسطينية كي تولي الصح. اذا حنا نقول لهم ربي يهديكم، التمور رانا ناكلوا فيها منذ سنوات والحمد لله ما صرنا والو، ما راهي لا مسرطنه لا حتى حاجة، ورانا نلقاوها في اوروبا. المهم هذه بين قوسين. هنا كما راكم تشوفوا هنا البركوكس والشخشوخه الظفر، وهنا عندي الفريك وعندي المرمز، هنا الهريسه تاع البلاد، المرمز يعني الشباب بزاف، والفريك تاني شباب الله يبارك. هذه كما راكم تشوفوا الجوزية، الجوزية القسنطينيه، الحلوة التقليدية، هذه تلقاوها كثير في المطار، مطار هواري بومدين. هذه نفس الشيء بصح هنايا تتباع بالقطعه هكذايا. وهنا هذه حلوة الترك، هكذا بالميزان، هذه شريتها للحلوه تاع العيد ان شاء الله وداك كتب ربي. وهادو ما ال flan، bien sûr flan نواره، راهو موجود حتى هنا في اوروبا. عندي goût chocolat، caramel، vanille، citron، banane، يعني كاين pistache، كاين انواع كثيرة. Voilà ال flan حنا في المائدة الجزائرية ما يخطيناش كتحليه، نستعملوه بزاف في التحليات. وهنا كما راكم تشوفوا هذا لسان طير، langue d'oiseau، تاني نديرو به الشوربة. وهذا هذه كيش نقولها البركو المحمصه. Voilà. وهنا الزيتون مخدوم في البلاد، الله الله، زيتون كحل والزيتون هذاك ال violet. هذه c'est une tisane مخدومة بالاعشاب، هذه مليحة للكولون، الكولون العصبي، يعني pour les intestins، مستخلص من الاعشاب الطبيعية. Voilà كيما راكم تشوفوا، بصح لازم قبل ما تاخذوه هذايا لازم تبعوا حمية ريجيم. شوفوا يعني الاشياء اللي ما لازمش تتناولوها اثناء العلاج، المقليات، الحار، المشروبات الغازية، اللبن، الشاي، التوابل، السمك، لحم البقر، يعني اشياء كثيرة كثيرة. وهنا عندي هنا bon شوية حلويات، هذه c'est des bonbons تاع البلاد. وهنا التوابل، هنا عندي الكمون حب، وعندي تاني حبة حلاوة ولا زرعة البسباس، عندي البابريكا الحارة والحلوة، وهنا الكبابة، وهنايا عندي راس الحانوت والقرفة، توابل تاع البلاد ما شاء الله، خاصة هذاك العكري. هنا عندي فلفل كحل و entier، وعندي هنا الثوم بودرة، وعندي هدايا خاص بالشوربه، épices تاع الشوربة، هادو شريتهم هنايا. وهذا اللوز تاع البلاد كيما راكم تشوفوا من الاشجار تاع البلاد، ما شاء الله اللوز تاع البلاد، بنين بزاف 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 حلو. هنا هذايا الفول تاع الغريس، انا شريناه جبتو باش غرستو. كاين زوج نواع، كاين هذا الكبير وكاين الصغير. غرستو ان شاء الله يخرج في الربيع ان شاء الله. اذا هنا كما راكم تشوفوا كاين مشتريات الخاصة بشهر رمضان، وكاين مشتريات يعني واحدة اخرى. وهنا عندي زريعه الكزبر كما راكم تشوفوا، يعني حشيش مقطفه كنت غرستو، وزريعه المعدنوس le persil تاني غرستو، هذا les coriandres، وهذا زريعه اللفت. اللفت كنت راح نغرسو، من بعد شفت sur internet بلي مازال شوية وقتو. وهنايا هذا شريته، هذا ثاني شريناه جبناه ثاني من البلاد، صابون سيدو المعروف جدا، هذايا تاع les antitaches et tout dégraissant. هذايا magique gel pour le sol، هذا تاع المسيح، جبته بعطر المسك، بالكم رائع رائع رائع، يعني يرجع الارضية تبرق ويعطيها رائحة شابه. وهذا الايه كلين، هذايا المنتوج هذا الجزائري الرائع رائع رائع، فيه 13 في واحد، يعني تنقوا به كلش، les chambres، la salle de bain، la cuisine. شوفوا الخشب، المجوهرات، الارضيات بكل انواعها، خشب ولا dalle de sol، ال meuble، الحوايج، les taches difficiles نحيهم تاع les gras، للسيارات تاني، المحركات، يعني استعمالات عديدة عديدة عديدة. يعني صراحة الاخر القماش، par exemple عندكم les canapés تاعكم تاع القماش، ينحي البقع الصعبة ينحيهم، وما فيهش يعني رائحة، طبيعي، وكذلك ما يضرش بالصحة. شوفوا صنع في الجزائر. هذا ايه كلين انا ننصحكم به صراحة، جربته، منتوج رائع. كاش نهار ان شاء الله ندير لكم فيديو خاص بهذا المنتوج هذايا، صراحة ما شاء الله. راهم كاين بزاف منتوجات دوك في الجزائر اللي هما منتوجات رائعة. وهذا les cristaux de بلورات الصودا، cristaux de soude، هذا مخدوم بالبيكربونات، تاني مليح لكلش، ما شاء الله. هذا تستعملوه في الملابس، في الارضية، في الاواني، كلش، في كل حاجة، رائع رائع جدا صراحة. تاني هذايا وماشي غالي بزاف، ومنتوج شوفوا efficace، منتوج تاني جزائري، ننصحكم انكم تشروه وتستعملوه، يعني استعمال يومي يومي. هنايا نجوزو لهادو المواد يعني الغذائية اللي شريتهم من شهر رمضان المبارك. هنا شريت كرتونة تاع البيض تاع 90 حبه، هادو ما c'est en gros chez في مترو، magasin مترو. هادي موتزاريلا يعني en julienne 2 kilos et demi، هكذا قسمتها كامل، درتها dans des sacs de congélation، درتها في المجمد باش ما تخسرليش. هذا الجبن bien sûr للبوراك، هادي c'est une tarte فيها 1 kilo، tarte citron. هادوما c'est les bâtonnets de chocolat باش خاصين ب les pains au chocolat spécial، شوفوا تستعملوهم les chefs في المخابز، يعني علبة كبيرة الله يبارك، في pur cacao، beurre pur cacao. هنا كذلك هذا الجبن تركي، هذا يستعمل فيها 800 غرام، قريب كيلو الله يبارك، تشد لكم كاع يعني تقريبا، يعني ماشي عائلة كبيرة، شهر رمضان كاع تشد لكم. والذوق تاعو كيما la feta. وهذه la Vache qui rit في البوراك، في les gratins، يعني استعمالات عديدة. وهذا الجبن تاع الجزائر تاع البلاد ريفي، هايل هايل هايل، استعملته في البوراك، في الطلي، في les gratins، في les plats، روعه، عنده الذوق ما شاء الله. وهنا كما راكم تشوفوا السميد، انا نشري هكا ب5 كيلو، ما نشريش انا بالكيلو. هذه la semoule moyenne، مليح للمطلوع، للكسره، كلش. هدايا la semoule fine ولا هذه extra fine، كنت شريت تاني fine و extra fine. وهنايا بالنسبة للطحين ولا الفرينة، انا شريت هذه type 00 من spécial pizza، ولكن مليحة للحلوه، للمطلوع، لكلش. شريت انايا 20 كيلو، يعني chaque كل كيس فيه 5 كيلو، شريت على جهة لرمضان والحلويات تاع العيد ان شاء الله لا كتب ربي. وهنا بالنسبة هنا تاني السكر، شريت كيس كبير تاع 20 كيلو. هكذايا نكون يعني tranquille، ما نقعدش نشري بكيلو كيلو. وهنا الزيت تاني شريت بيدونه تاع 5 كيلو، 5 لترات. وهادو شريتهم في واحد المتجر تاع les Chinois شناوا. هادو ما c'est des samoussas، des nems. هادو هكذا نبدلو شوية في شهر رمضان، كي نعيو من البوراك جبدي وحطي في ال four ولا قلي، وهذا مكان يعني حلال. هذا des samoussas هادوما بال poulet، بالدجاج، voilà، chicken. هادو ساموسا، والاخرين c'est des nems ثاني فيهم ال poulet وفيهم كيما راكم تشوفوا حلال بالخضروات. هكذا de temps en temps نبدلو. وهذا يا كيس تاع 10 كيلو تاع الروز خاص ب les sushis، les makis، poké bowl هكذايا. شريت هكذا 10 كيلو على جهة احسن، يجيكم ارخص وفي نفس الوقت تشد لكم مده اطول. حنا ندير بزاف les sushis و les makis. هدايا gingembre confit موالفه نخدمو في البيت، بصح كي رحت لهداك المتجر لقيت يبيعوا فيه، متجر يعني تاع les Chinois، يبيعوا كلش كاع هادو المواد. هادو les feuilles de هادو اللي نخدمو بهم les sushis، les feuilles noires هادوك. وهادو ما c'est des هادو ما تحلية يعني كنت نسيت اسمها، la pâte بالروز والداخل محشيه ب les glaces. وهادو ما les boissons تاعهم تاني، هادو بوك البنات يحبوا يشربوهم شراوهم. انا ما نشربش هاد المشروبات، مخدومين يعني طبيعيين، ما فيهمش يعني حوايج هكذا مضرين. voilà، هادو المنتوجات شريتهم في هذاك المتجر. وهذه c'est sauce spéciale pour les nems ou pour les rouleaux de printemps، هكذايا rouleau printemps و les nems. هي تجي شوية piquante، تجي شوية حارة. وهذايا الخل الخاص بالروز هذاك اللي نخدمو به les sushis و les makis. هادوك les feuilles d'algues، سمحوا لي des fois تروح لي الاخر، les feuilles هادوك اللي نعمرو بهم les sushis و les makis. وهذا الرز افريقي riz jasmin، هذا jasmin cassé brisure de riz، كاين اللي مكسر deux fois وكاين اللي مكسر خطره. هذايا خاص بالطبق تاع الرز الافريقي اللي ياكلوه بزاف les Maliens. وهذا الرز يعني riz extra jasmin. هنايا شريت كيس تاع 20 كيلو. هكا انا نشري باكياس كبار على جهة باش ما نقعدش نريحه وجاية. كان كي نروح هكذا متجر خاص بهاد الاشياء نجيب على جهة. وهنايا تاني هادو les achats يعني القضية تاع شهر رمضان. هذه الحميصه، شريت حميصه يابسة وزدت شريت هادو ما باش خطرات هكا كي ننساو ما نشمخوش ولا نلقاوها واجدة. هذه les pruneaux، البرقوق فيها كيلو. اللحم الحلو، انا كنت درت لحم الحلو وصورته، ما كانش عندي الوقت يعني ننزلو بصراحة، ما كانش عندي خاطر كامل نزل يعني وصفات في هذا الشهر الكريم، ماشي كيما العام اللي فات كنت درت بزاف وصفات معكم. Voilà. وهذا ثاني زبيب les raisins، هذا من ايران، يعني ايران معروفة عندهم يعني les raisins secs ما شاء الله، يعني من بين الدول المعروفة بتصديرها الزبيب. وهنايا كنت شريت اللحم و bien sûr وجدتو، قطعته كامل، الدجاج واللحم تاع الشربه واللحم تاع البقري و le veau، وجدتو كامل كاع هكذا في اكياس ودرتو في المجمد. Voilà، la viande hachée تاني للبوراك، حنا نستعملو بزاف ال viande hachée اكثر من كاع الحوايج واحد اخرين، لانه نستعملو البوراك، نستعملو الدولمه، نستعملو بزاف مع يعني des choses farcies. Voilà، هذا هو يعني كنت واش كنت يعني شريت. كاين الاشياء اللي ما صورتهاش صراحة، حبيت يجي الفيديو بزاف طويل. المهم كان هذا هو الفيديو تاع المشتريات اللي شريتهم من البلاد والمشتريات اللي شريتهم bien sûr هنايا، ماشي كاع مشتريات تاع البلاد. المهم هنايا كما راكم تشوفوا شاركت معكم كيفاش قسمت اللحم تاعي، تاع هذا تاع الشوربة، gigot وال collier وحدو. المهم كل حاجة درتها هكذا في اكياس تجيني سهلة كي نجبد نطيب، يشد لي مده طويلة، ما ناكلوش بزاف اللحم، بزاف اللحم في رمضان. هنا درت انا درت بعض. يعني تحضيرات للشهر المبارك، بصح ما صورتش كلش صراحه. انا صورت غير مقتطفات من البوراك. البوراك مليح كي تعمروه هكذايا قيس سمانه، وكل ماشي كل يوم هكا توقفوا في المطبخ وتعمروا باش تنقصوا عليكم الشغل والتعب، ويكون عندكم الوقت ديروا حوايج واحد اخرين، العبادات، وهذا هو يعني في الصحة هو شهر العباده. المهم كما راكم تشوفوا انا درت هكذايا البوراك، يعني الوصفة التقليدية الجزائرية معروفة الكلاسيكيه، وحطيت فيها هذاك الجبن تاع البلاد. اذا هكذا نخليكم على خير، نقول لكم الى الملتقى ان شاء الله. صحة فطوركم والسلام عليكم.